السلام عليكم البنات، كيف دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى ربي تكونوا كاملين بخير وعلى خير وعواشركم مبروكه باش ما تمنيتوها ان شاء الله. وهنا بغيت نوجد معكم واحد كيك او بسبوسه كتجي واعرة هي البنات صراحة. عندنا جوج كيسان ديال السميده، كيسان ديال العنبه، وعندي جوج خمارات، وعندي كاس ديال عصير برتقال، كاس معمر ديال الزيت، كاس معمر ديال السنيده، نص كاس ديال الدقيق، وعندي هنايا قشور ديال البرتقال، قبيصه الملح، وثلاثة البيضات. بسبوسه رائعة زوينة بزاف بزاف بزاف، كتشهي وما كتجي روعه بالمقادير بساط. بسم الله على تبارك الله. هنا غادي نبداو نديرو قبصه الملح ونديرو ثلاثة البيضات، وكما قلت لكم المقادير راه رائعين وبساطين، وبسبوسه كتخرجك كتهبل والله العظيم الا تبارك الله ما شاء الله، جات غزاله. حسن من الكيك صراحة البنات، متنوع شوية هكا وشوية هكا، حسن من الكيك. ايوا درنا ثلاثة البيضات، غنضيفوا ليها السنيده البنات مع الكاس ديال السنيده ما عامرش، حيت فيه تقريبا جوج المعالق باش ان شاء الله نحتاجهم في ال sirop. والى ضفت جوج المعالق وكاس عامر عاوتاني غتجيني باسله، تجيني حلوة بزاف. انا ما كنبغيش ديك الحلاوة بزاف ديال السكر. المهم كاس ديال السكر اكتفيت به بين ال sirop والخليط. هذا مكان درت القشور ديال البرتقال او الليمون، وغنضيفو غنحركهم مزيان مزيان، نضيف لهم الزيت تدريجيا، وغنضيف لهم عصير ديال البرتقال شوية شوية البنات. صراحة بسبوسه رائعة، واكيد كلشي كيعرف ليها غير المبتدئات. ايوا هذا ما كان البنات، نتمنى ان شاء الله يكون la vidéo خفيف على قلوبكم، وان شاء الله يكون استفدتوا فيه ان شاء الله. هنا البنات غادي نخلي شوية ديال الزيت باش ان شاء الله ندهن بها ال moule ديالي اللي غادي نحتاج. ايوا هذا ما كان، نتمنى ان شاء الله نكون على حسن الظن ديالكم، ومرحبا بالناس ديال الناس الجداد، مرحبا والف مرحبا، والناس قدام كنحييكم ودار داركم، وشكرا على التفاعل ديالكم، شكرا لكم بزاف بزاف. ايوا هنا ضفت العصير البرتقال، وهنا غادي نضيف السميده، وحتى هي غنخلي فيها واحد شوية باش ندهن بها ال moule ديالي. هكا يا البنات، ان شاء الله يعجبكم المحتوى ديالي، وان شاء الله نكون على حسن الظن ديالكم. هنايا ضفت نص كاس ديال الدقيق، هاد الدقيق كيخليها هي البنات متفرتت، حيت الا درتي هذه كاملة السميده كاملة كتفرتت لك، ولكن داك الدقيق كيخليها تجمع شوية. وهنا عندي جوج خمارات ديالي غادي نغربلهم، اكيد ضروري تغربلوهم باش دوك الحبيبات الا بقاو تحيديهم. ايوا هذا ما كنتمنى ان شاء الله نكون خفيفة على قلوبكم، و la vidéo يعجبكم وعواشركم مبروكه باش ما تمنيتو ان شاء الله. الله يدخل علينا العيد بالصحة والسلامة، والله يتقبل منا جميع الاعمال الصالحة يا رب، القيام والصيام وتلاوة القران. صراحة رمضان شهر المغفرة، وشهر عظيم، شهر عظيم. ودغيا تبارك الله ما شاء الله مشى دغيا، سبحان الله. اي حاجة زوينة دغيا كتمشي. يلا كنقولوا كنوجدوا لرمضان، ورمضان هو دخل. ايوا دابا عاوتاني كنقولوا ها هو العيد جاي، كنصاوب عاوتاني الناس في الحلويات وكيصوبوا التوجيد ديال العيد. الله يقبل لينا وليكم، والله يغفر لينا وليكم يا ربي، امين. ايوا هذا ما كان البنات، نتمنى لكم التوفيق. هنا الخليط ديالي راه دغيا كتوجد كما قلت لكم البنات، راه دغيا كتوجد 5 دقائق كتوجدي فيه، كتخلطيها فيه دغيا كتوجد تبارك الله. وانا شوية ديال الزيت اللي بقى لي في ديك الكاس غادي ندهن بها ال moule ديالي، وندردر عليها شوية ديال السميده. واخا هاد ال moule ديال الدجاج ما كيتلصق، ولكن دائما كندير الاحتياط ديالي. وهاد المولات زوينين بزاف، واخا تقطعي فيه وسميتو كتزعم وما كيتكرج ما والو. يعني كنزعم على عدم داك الاخر، لا كنخاف يتكرج ليا ولا شي حاجة. المهم كنخدم بهذا بزاف. ايوا هذا ما كان. ال moule ديالي راه واجد، نكب فيه داك الخليط ديالي راه واجد. المهم القوام ديالو بحال الكيك عادي. ايوا نتمنى ان شاء الله يعجبكم، حيت درتو بحال الكيك عادي تقلتو، حيت غادي نصوب ليه ال sirop ديالو. هذا ما كان باش عاوتاني ما تجيني معجنه بزاف. هكا هي البنات، والله العظيم الا جاتني زوينة بزاف، والله العظيم الا جات روعه روعه وبنينه. ايوا الفران راني شعلت لتحت البنات باش ندخلها عليه ان شاء الله. ومن بعد الا خرجتها كندير ال sirop، كنكب عليها ال sirop. اكيد ال sirop كيكون بارد والكيكه تكون سخونة، المهم واحد فيهم يكون سخون وواحد يكون بارد، وتزينها على حسب الذوق وحسب اي حاجة توفرت عندك في الدار. الا ما توفرت كاع تخليها هكاك. انا درت ليها الكوك كيجي معاها مزيان. ايوا هذا ما كان البنات، نتمنى ان شاء الله الكيك ديالي. المهم البنات الكيك ديالي دخلت الفران يطيب، وعندي هنا كاس ديال عصير البرتقال وجوج المعالق ديال السنيده، اللي بغى الحلاوة بزاف يزيد السنيده. انا جاتني هي هذيك، كنديرهم على النار باش يطيبوا ليا ونحطهم يبردوا. ثم نوجد الكيك ديالي نخرجو للفران باش يكون ال sirop بارد. والكيك ها هو يا البنات يلا خرجتو سخون، ودرت ليه تقيبه بهاد ال fourchette، هو كنكبرها دغيا كيشرب ديك sirop. ايوا هذا ما كان البنات، والله العظيم الا جا كيك رائع وتحمر ليا ما شاء الله تبارك الله، تحمر ليا مزيان. ايوا يا الكيك ديالي البنات او البسبوسه، الا بغيتي تسوقي بالزرقاء او باللوز. انايا درت ليه هنايا غير الكوك، اكتفيت بغير الكوك، كيجي مع المذاق ديال السميده والمذاق ديال البرتقال كيعجبوني. وهنايا البنات راني قطعتها، دائما كيوقع ليا هكا في التقديم كنصا راسي حتى نزرب، ولكن ما كاين مشكل، قضيت الغرض الحمد لله. ديبانيت راسي حتى فطرنا وكليناها وشبعنا منها، الله ينفعنا به. وجيت نقطع لكم واحد الطريف باش تشوفوها يا البنات، صراحة كتجي زوينة. داك كاس العصير راه كافي، ما كتجي عاوتاني شاربه بزاف حتى كتعجن، وجات بين وبين، جات مزيانه وزوينه تبارك الله. ايوا هذا هو الكيك ديالي، ما شهيتكم فيها البنات، بسبوسه رائعة واقتصادية وزوينه وبنينه. هذا ما كان البنات، غير بالليمون كيوجد الحمد لله في هذا رمضان كيكون واجد وكل شيء كيكون واجد الحمد لله والشكر لله. اللهم اديمها نعمه واحفظها من الزوال، وكل واحد خيره في دارو. ما تنسونيش من اللايكات، الله يجازيكم بالخير، والسلام عليكم وشكرا لكم.